طيب نبدأ مع بعض نمبر 1. question 1 بيقول لنا H2O is classified as الووتر بنصنفها على اي اساس؟ هل الووتر ايونيك كومباوند؟ لا طبعا الووتر مش ايونيك كومباوند. طيب هل الووتر كوفالنت كومباوند؟ طب سي دي طبعا هي كوفالنت كومباوند، هي بولر كوفالنت كومباوند. خلاص بس تعال نشوف باقي الاختيارات. هل الووتر هوموجينيوس ميكتشر؟ هي اصلا مش ميكتشر. خلاص الووتر كومباوند مش خليط او مش مخلوط، وبالتالي هي مش heterogeneous mixture. يبقى number 1 B water is a covalent compound. Number 2, what is the percentage of the actual yield of the reaction of 2.5 mole of iron nitrate with 3.6 mole of sodium carbonate to form 6.3 mole of sodium nitrate according to the reaction. ومدينا الرياكشن ومدينا الايكويشن موزونة. طيب قبل ما نبدأ نحل انا في بس حاجة عايزك تاخد بالك منها. لما يدينا question او reaction ومدينا كميات معلومة للرياكتنت، يعني هو قال لك 2.5 مول of iron nitrate و 3.6 مول من الصوديوم كربونات. ما دام الرياكتنت ادانا كميات معروفة ليها، ما قالش مثلا 2.5 مول of iron nitrate with excess of sodium carbonate. لا، هنا حدد كمية مع كمية. احنا هنا محتاجين نعرف مين الليميتنج رياكتنت. تمام، فدي اول خطوة هنعملها، ان احنا عايزين نعرف مين الليميتنج رياكتنت، مين المادة اللي خلصت او consumed completely، ومين السبستانس التانية اللي هي اتبقى منها شوية. طيب يبقى عندنا الليميتنج رياكتنت هنجيبه ازاي؟ قلنا هنعمل relation بين reactant من هنا مع product من الاتنين دول، والرياكتنت تاني مع نفس البرودكت اللي احنا اخترناه مع الرياكتنت الاولاني. يعني عندنا 2Fe NO3 by 3 هنعمله ريليشن كده مع مثلا صوديوم نيتريت NaNO3. تمام، وريليشن تانية من الرياكتنت التاني 3Na2CO3 مع برضو نفس البرودكت اللي هو 6NaNO3. تمام. طيب هنمشيها مول مع مول ولا جرام مع مول ولا فوليوم مع مول ولا ايه بالظبط؟ على حسب ما ايه اتكلمنا في البروبلم. هل لك هنا كذا مول مع كذا مول، فانت كمل بالمولز. يبقى هنا 2 مولز gives 6 مول. يبقى في البروبلم 2.5 مول، يبقى 2.5 مول gives كام؟ تمام. يبقى هنا number of moles of NaNO3 equals 6 times 2.5 divided 2 تطلع 7.5 مول. تمام، دي هي number of moles of produced sodium nitrate. تعالى الناحية التانية بقى. هنا عندنا 3 moles gives 6 moles. طيب في البروبلم ادينا كام؟ يبقى 3.6 moles gives كام مول صوديوم نيتريت؟ يبقى هنا number of moles of sodium nitrate 6 times 3.6 divided 3 هتبقى تطلع 7.2 مولز. تمام. يبقى هنا مين الليميتنج رياكتنت؟ هتلاقي هنا الكمية الأقل 7.5 ولا 7.2؟ لا 7.2 هي الكمية الأقل. يبقى السبستانس اللي هي gives أو بتنتج less amount كمية الأقل من البرودكت هنسميها limiting reactant. يبقى على طول Na2CO3 صوديوم كربونات is limiting a reactant. تمام.
طيب نرجع للبروبلم، بيقول لنا ايه؟ What is the percentage of the actual yield of the reaction؟ هو عايز ال percentage of ايه؟ of the actual yield. طب قانون ال percentage of actual yield اهو، percentage of actual yield. actual yield هو الناتج الفعلي اللي هو ال practical yield فعلا اللي طلع او الناتج فعلا equals actual yield divided theoretical yield times 100%. طيب الاكتوال ييلد كام؟ هو اصلا قال لك ناتج كام اهو، الاكتوال ييلد ناتج فعلا كام؟ 3 6.3 مول اوف صوديوم نيتريت. ادي الاكتوال ييلد، ده الناتج فعلا من ايه؟ من الصوديوم نيتريت، يبقى 6.3. theoretical yield اللي احنا لسه طالعينه حالا، ده المفروض كان هيطلع كام؟ كان هيطلع 7.2، لكن بيطلع، احنا اتفقنا ان بينتج كمية اقل نتيجة عوامل مختلفة. فالtheoretical yield اللي هو 7.2 times 100. طبعا بالكالكوليتر كل ده يطلع 87.5% اللي هي choice C. Number 3 بيقول لنا which of the following is Arrhenius acid. Arrhenius acid طبعا افتكر Arrhenius acid هي ال substance that gives positive hydrogen ions on dissolving in ايه؟ in water. يعني لما تدوب المادة دي في المية هتتفكك وتنتج ايه؟ hydrogen ions. يعني هي كان فيها هيدروجين اتفك واتحول لايون in water. فهندور هنا which of the following is an Arrhenius acid. طبعا HBr من غير ما نكمل اهي HBr تمام، هيدروجين بروميد. انت اصلا لو بصيت لل other choices NaOH طبعا مش هتدي هيدروجين ايونز، NaBr مش هتدي هيدروجين ايونز، ال NH3 اللي هو الامونيا جاز مش هيدي هيدروجين ايونز on dissolving in water. تمام، يبقى number 3 choice A. طيب number 4 propane C3H8 burns according to the reaction. Which of the following represents the correct ratio between oxygen and propane gases as the reactant؟ احنا عايزين نعرف الريشيو بين الاكسجين والبروبين. هنلاحظ هنا لما يجي يكلمك عن الريشيو حاول تدور على النمبر اوف مولز. فهنا انت عندك البروبين كام مول؟ طبعا لو الايكويشن موزونه خلاص دي هنا 1 مول بروبين وهنا 5 مول اكسجين، يبقى الكوريكت ريشيو، الريشيو الصحيحه خلاص اللي بين الاكسجين والبروبين 5 to 1. يعني انت عندك 5 اكسجين، كل 5 مولز من الاكسجين رياكت مع 1 مول من البروبين. تمام، يبقى ريشيو 5 to 1 اللي هي choice B. Number 5 بيقول لنا which of the following compounds dissolves in water forming a solution which has a relative ability to conduct electricity. ركز معايا هنا، هندور الاول على الكومباوند اللي بيوصل كهرباء. ثانيا الكومباوند اللي بيوصل كهرباء ده هيكون ريليتيف، عنده ريليتيف ابيليتي، يعني قدرة ضعيفة نسبيا. ريليتيف هنا معناها نسبي مش قوي. خلاص يبقى احنا هندور على ويك الكترولايت. طيب عندنا C2H5OH ده نون الكتروليتيك سوليوشن، وال C6H12O6 طبعا الاولاني ده ايثانول، التاني جلوكوز برضه نون الكتروليتيك سوليوشن خلاص مش بيوصل، ولا السكروز بيوصل. ال CH3COOH طبعا ده weak electrolyte، فده الوحيد اللي هيبقى عنده relative ability to conduct electricity. طيب number 6 بيقول لنا ايه؟ The apparatus which is illustrated in the opposite figure، الجهاز اللي قدامنا ده is used in the simple distillation of table salt solution. بنستخدمه في التقطير البسيط للtable salt solution where is each of the salt and water collected at the end of the experiment. يعني احنا هنا حاطين salt solution ميه بملح وبنسخن
تمام. هو عايز يعرف في نهاية القصة دي السولت والمية هيتجمعوا فين، السولت هيبقى فين والمية هتتجمع فين في الجهاز ده في النهاية خالص. طب احنا هنا بنسخن يعني في هيتنج، فالووتر هنا ايفابوريت هتبدأ تتبخر. طيب هتعدي من التيوب دي، هنا في كوندنسر. يعني ايه كوندنسر؟ يعني الووتر فيبور اللي هو الهوت ووتر فيبور اللي ماشي هنا خلاص، معدين عليه في التيوب دي كولد ووتر. يعني هنا جايه من هنا اهي هنا في كولد ووتر، فالميه الساقعه خلاص او الميه البارده اللي هنا هتعمل كوندنسيشن للووتر فيبور الهوت ووتر فيبور اللي ماشي في التيوب الرفيعه اللي انتوا شايفينها دي. تمام. يبقى تاني هنا في عمليه اسمها تسخين او ايفابوريشن. خلاص بنسخن فحصل ايفابوريشن، الووتر فيبور خرج ماشي في التيوب دي خلاص. هيقابله هنا بس طبعا مش متصل بيه، يعني مش مختلط بيه، اسف. هيقابله هنا كولد ووتر في الكوندنسر ده، في هنا كولد ووتر ميه ساقعه. الميه الساقعه دي هتسبب ايه للهوت ووتر فيبور؟ كوندنسيشن، فيرجع الووتر فيبور تاني كوندنسد، يتكثف ويتجمع تاني از ووتر دروبس وينزل فين؟ في البيكر. يبقى البيكر ده هيتكون فيه مين في الاخر؟ ووتر. طيب مع استمرار التسخين كل الميه اللي هنا ايفابوريت هتتبخر ويتبقى مين؟ السولت. يبقى الملح هيتبقى هنا خلاص، والووتر هتتجمع في البيكر قدامكم. يبقى هنختار مين؟ طبعا دي اللي هي راوند بوتوم فلاسك، ده هيكون فيها السولت خلاص. انما الجلاس بيكر هيكون فيه مين؟ هيكون فيه الووتر. يبقى تشويس دي. نمبر 7. نمبر 7 فيها فكرة شوية. عايزين نحاول نفك الطلاسم بتاعت نمبر 7 دي. On adding excess of potassium iodide Ki solution gradually to mercury chloride solution, these two reactions occur. هيحصل التفاعلين اللي قدامكم دول. يبقى احنا ضفنا الاول HgCl2 plus 2Ki اللي هو البوتاسيوم ايودايد. الناتج عندنا HGI plus 2KCl. تمام. طيب اخدنا الميركوري ايودايد ضفنا له كميه زياده من البوتاسيوم ايودايد، ادانا في الاخر K2HgI4. طيب يعني الناتج عندنا في الاخر اللي هو بوتاسيوم ميركوريك ايودايد. طيب which of the following graphical figures represent the relation between the mass of the formed precipitate and the added volume of Ki؟ طيب ايه الكلام ده بقى؟ هو عايز يعرف انهي جراف من هنا represent بيمثل العلاقه بين كتله الراسب اللي اتكون. طب هو فين الراسب اللي اتكون؟ ارجع كده معايا هتلاقي ال HgI2 ده اس اهو، راسب اس. تمام. and the added volume of Ki والكميه المضافه من الايه؟ من الكي اي. احنا عمالين نضيف كي اي من فوق خلاص، وكي اي كمان في الرياكشن التاني. يعني بالبلدي كده ايه العلاقه من كل ما بضيف كي اي خلاص اللي عمالين نضيفه في الرياكشن الاولاني والرياكشن التاني، الراسب اللي هيتكون في الاول خالص ده اللي هو HgI2 هيحصل له ايه؟ هيزيد ولا هيقل ولا هيفضل ثابت؟ طيب ركز كده معايا في الفيرست ايكويشن في الرياكشن الاولاني اللي هو HgCl2 plus 2Ki هيدينا HgI2 plus 2KCl. احنا ضفنا بوتاسيوم ايودايد، حصل ايه؟ اتكون راسب. يبقى كل ما بتضيف بوتاسيوم ايودايد يعني on adding لما ضفنا البوتاسيوم ايودايد ده في reaction 1 in 1 في الرياكشن الاولاني ايه اللي حصل؟ اتكون راسب PPT اللي هو precipitate is formed. يبقى ما كانش فيه راسب بقى فيه راسب، يبقى فيه حاجة بتزيد. تمام. بقى واضح معايا ان الرسمة الاولى مش يعني اهو في راسب بيتكون ماشي بيزيد، وهنا مفيش راسب بيزيد، ده بالعكس في مادة بتقل. طب هنا في راسب بيزيد اهو. تمام. وهنا في راسب بيزيد، كان في خط بيزيد من الزيرو خلاص، يبقى واضح ان كان في مادة ما كانتش موجودة وبدأت موجودة وايه وبتتكون اهي خلاص. طيب يبقى هنستبعد B. تعالى لي بقى في الرياكشن التاني by adding لما ضفنا Ki تاني كتلة زيادة mass of Ki potassium iodide. ما انت الرياكشن التاني
ضفت تاني بوتاسيوم ايودايد على الايه، على البريسيبيتيت. طب حصل ايه بقى قدامك بقى by adding Ki in reaction 2؟ ايه اللي حصل؟ هل في البرودكت هنا في بريسيبيتيت؟ لا مفيش بريسيبيتيت، مفيش هنا خالص بريسيبيتيت. فالبريسيبيتيت ايه؟ disappeared، اختفى. يبقى البي بي تي اللي هو البريسيبيتيت disappeared، اختفى. طيب ما دام اختفى يبقى اكيد الريبريزنتيشن بتاعه خط بينزل لغايه الزيرو. هنا لا ده لسه مستمر، هنا ثابت خلاص. هنا واضح ان البريسيبيتيت ايه، نزل ووصل لغايه ايه، لغايه الزيرو. تمام. يبقى يعني هي فيها فكره يعني مش من السهل انها تتحل من اول خطوه. يعني لازم نفكر شويه ونشوف الراسب ده مصيره ايه. كان في اول رياكشن موجود اتكون، ما كانش موجود بقى موجود اتكون. في الرياكشن التاني لما ضفنا كميه اكتر من الكي اي البريسيبيتيت ده اختفى خلاص. تمام، داب. كلمه اختفى يعني داب. فالجراف دي هو اللي بيعبر عن ايه، عن التو reactions. number 8 بيقول لنا ايه؟ a mole of sodium sulfide. طبعا صوديوم سلفايد اللي هو Na2SO3 is similar to a mole of sodium sulfate. صوديوم سلفيت اللي هو Na2SO4. الاثنين المول من هنا والمول من هنا متشابهين في كل الكلام ده except ايه، ما عدا ايه. تعال نمسك كده مع بعض واحده واحده. number of moles of oxygen atoms. طيب هو ده كده 1 مول، ده بينتج كام مول اكسجين اتوم؟ ها 3 moles of oxygen. طيب هنا ده ال Na2SO4 containing كام مول من الاكسجين اتوم؟ قدامكم 4 moles. طب هنا اكسجين 4 moles of ايه، of oxygen. واضح من غير ما نكمل التشويس الاختيارات الباقيه ان يعني اول اختيار هو المختلف. الاثنين مختلفين في النمبر اوف مولز اوف ايه، اوف اوكسجين. طبعا ده بيتوقف على انك تكتب الكيميكال فورمولا زي ما قلت لك قبل كده. شرط اساسي في حل الاسئله دي انك تكون كاتب الكيميكال فورمولا صح. تمام. يبقى question question 8 هنختار ايه. number 9 بيقول لنا ايه؟ which of the following choices represents what is expected when each of the barium nitrate and sand is stirred. لما نقلب barium nitrate والرمل individually in water. يعني في تيست تيوب عندنا حطينا فيها باريوم نيتريت وميه، والتيست تيوب التانية برضو رمل وميه. هنقلب دي لوحدها ودي لوحدها. ايه المتوقع او انهي صورة من هنا بتعبر عن النتيجة المتوقعة؟ طبعا خليك عارف كده ان most of nitrate salts dissolve in water. تمام. فالباريوم نيتريت ده dissolve in water، هيدوب في الميه، يبقى لما نقلب هيدوب. طيب فتنفع A B هما الصح. طب الرمل مش هيدوب، يبقى A ما تنفعش، يبقى B هي اللي تنفع لان الرمل بريسيبيتيت هيترسب تحت. الباريوم نيتريت dissolves انما sand doesn't dissolve. طيب number 10 بيقول لنا ايه؟ sulfuric acid is a strong dibasic acid. which of the following statements is correct؟ مين من الجمل دي صح؟ طبعا السلفوريك اسيد نغير اللون بس. السلفوريك اسيد اللي هو H2SO4. تمام. طيب بيقول لنا مين من الجمل دي صح؟ 1 mole of sulfuric acid ionizes in water yielding 2 mole of ions. طب تعالى نشوف كده. يعني ده لما ندوبه في الميه هيدينا 2 moles of ions. ده هيتفك لايه؟ 2 H plus SO4 نيجاتيف. تمام. هل هنا ادانا 2 moles of ions؟ لا، هو ادانا 3 moles. 3 moles من الايونز. يبقى نمبر 1 ما تنفعش. تمام. طب نمبر 2 sulfuric acid forms only acidic salts. لا طبعا هو مش بيكون بس acidic salts، يبقى دي ما تنفعش. sulfuric acid forms 2 types of salts. هل هو ممكن يكون 2 types of salts؟ طب تعال نشوف.
ادي سلفوريك اسيد. هل ممكن يكون نوعين من الاملاح؟ ممكن، لانه ممكن يدينا نوعين من الايونز. يعني ال H2SO4 ده ممكن يدينا ايون اسمه HSO4، وممكن يدينا ايون اللي هو SO4 اللي هو السلفيت ايونز. فما دام ادانا نوعين من الايونز هو ممكن يكون نوعين منين؟ من السولتس. يبقى نمبر سي او letter C هي اللي صح. طيب نمبر 11 بيقول لنا calculate the gram mass of a sample of aluminium contains half Avogadro's number of atoms. يعني هنا عايز الماس ومدينا number of atoms. طيب تمام. الأول احنا عايزين نعرف ال number of atoms كلها كام. طبعا هنا أول حاجة number of atoms. تقول لي مستر محمد ده لنا. أيوة يا عم، بس أنا عايز أحولها لأرقام. خلاص half times، طبعا half اللي هو half Avogadro's number يبقى 6.02 times 10 power 23 equals في الآخر 3.01 times 10 power 8 23 atoms. يبقى دي كده عندنا مين؟ number of atoms. تمام. خلاص يبقى كده نجيب ايه؟ number of moles. number of moles equals number of moles هنجيبه ازاي؟ number of atoms اللي هي 3.01 times 10 power 23 divided Avogadro's number 6.02 times 10 power 23 equals 0.5 مول. كده احنا جبنا مين؟ number of moles. خلاص نعرف نجيب الماس. يبقى mass of aluminium equal number of moles times molar mass of aluminium، يعني half times 27 equals 13.5 جرام. ممكن تحلها بطريقة تانية لو عايز، بعيد عن القوانين خالص. انت عارف ال 27 جرام ده المولر ماس للألمنيوم. 27 جرام containing Avogadro's number اللي هو 6.02 times 10 power 23 atoms. يعني كل 27 جرام من او 27 جرام من الألمنيوم خلاص في كل الاتومز دي. طيب يبقى كام جرام من الألمنيوم في half Avogadro's number؟ يعني في half by 6.02 times 10 power 23. طبعا 27 by 0.5 by 6.02 by 10 power 23 divided Avogadro's number هيديك في الآخر نفس الريزلت اللي هي 13.5 جرام. Number 12. طيب number 12 بيقول لنا ايه؟ The opposite graph represents the solubility curve of sodium nitrate salt. ما عندناش غير كيرف واحد بس او لاين واحد بس للسولت واحد اللي هو صوديوم نيتريت. Illustrate by the chemical calculations the molality of a saturated solution of NaNO3 at 40 degree. طيب تعال نشوف نحلها ازاي. في شوية حاجات بس عايزك ايه يعني تركز فيها الاول. اولا عايزين نحدد مين السوليوت عندنا. السوليوت اللي هو NaNO3 تمام. والسولفنت اللي هو مين؟ اللي هو الووتر تمام. فالسوليوشن عندنا المحلول عندنا اللي هو مين؟ اللي هو NaNO3 solution. طيب جميل. فالسوليوت اللي هنتعامل معاه دلوقتي اللي هو صوديوم نيتريت ده السوليوت. فاحنا محتاجين الاول نجيب المولر ماس. هات لي المولر ماس of السوليوت اللي هو ال NaNO3. طبعا هو ال Na 23 plus النيتروجين 14 plus O3 يبقى 16 times 3 equals 85.
جرام بير مول. تمام، دي اول حاجه. طيب تاني حاجه، شوف لي بقى كده الماس of NaNO3. قلت له يا مستر هو مش مديني الماس. لا، ركز كويس قوي. هو احنا ممكن نجيب الماس بتاعت NaNO3 من الجراف، بس ركز كده، بيقول لك ايه at 40 degree. فعند 40 degree اهي. شوف الماس بتاعت الصوديوم نيتريت كانت كام؟ 100. يبقى الماس of sodium nitrate equals 100 جرام. عندك مولر ماس وعندك ماس، نعرف نجيب بسهولة number of ايه؟ number of moles. يبقى number of moles of sodium nitrate equals mass over molar mass. mass over molar mass يعني 100 divided 85. 100 divided 85 تطلع 1.176 مول. تمام كده جبنا النمبر اوف ايه؟ نمبر. طب دي كل معلوماتنا عن السوليوت. هات لي بقى السولفنت. مين السولفنت؟ زي ما اتفقنا اللي هي الووتر. طيب هنا ماس اوف solvent اللي هي الووتر. mass of solvent هو مديهولنا بكام طبعا؟ equals 100 جرام. ليه 100 جرام؟ لأنه هو قال لك هنا، افتكر كده معايا، إن السوليبيليتي دي عبارة عن إيه؟ كم جرام من السوليوت dissolved in 100 جرام من الووتر. فالووتر يعني يعني ال 100 جرام دول بتوع الصوديوم نيتريت دايبين في 100 جرام ووتر. تمام؟ يبقى الماس اوف سولفنت 100 جرام. 100 جرام. طبعا احنا لازم نحولها بالكيلو جرام، لان هنحسب المولاليتي دلوقتي. المولاليتي بالكيلو جرام. يعني equals 0.1 ايه كيلو جرام. خلاص بقى عندك انت جبت هنا number of moles of solute وعندك mass of solvent. بسهولة نجيب ايه؟ molality. molality equals القانون بتاعنا number of moles of solute divided mass of solvent. بس الماس of solvent زي ما اتفقنا بالكيلوغرام. يبقى equals 1.176 divided 0.1 equals 11.76 مول. تمام. طيب بص بقى، عشان ما تتوهش يا مستر ايه كل ده، انا هعمل كل ده في الامتحان. اعمل كده معايا فلاش باك لورا. اللي طلبوا منك المولاليتي. تمام، ركز بقى معايا كده عشان ايه اسهلها عليك خالص. اللي طلب منك ايه؟ المولاليتي. ابدا لي من اخر للاول. عشان اجيب المولاليتي ففي قانون لازم اكون عارفه. تمام. المولاليتي ايكوال ايه؟ moles of solute number of mole of solute divided mass of ايه؟ of solvent. فانت محتاج تجيب الماس of solvent. الماس اوف سولفنت دي ثابته خلاص. الماس اوف سولفنت كام؟ 100 جرام يعني 0.1 كيلو جرام. فدي جبناها خلاص، دي سهله. ومحتاج كمان تجيب النمبر اوف مولز اوف سوليوت. طب ارجع كده بالذاكره، انت عشان تجيب النمبر اوف مولز بتاعت اي سبستانس محتاجين الماس والمولر ماس. فانت عشان تجيب النمبر اوف مولز اوف سوليوت فعايز تجيب الاول الماس بتاع السوليوت اللي هو عندنا ال NaNO3 وتجيب المولر ماس من السوليوت. خلاص فانت ابدا البروبلم بتاعتك. خلاص فكر في اللي طلبه. هو طلب مولاليتي، يبقى انت عشان تجيب مولاليتي محتاج تجيب ايه وايه. فكل واحد فيهم هتجيبها لوحدها، هتلاقي البروبلم اتحلت معاك في الاخر. طيب نمبر 13 بيقول لنا ايه؟ illustrate with explanation the type of a mixture formed of particles with diameter 1.9 by 10 power negative 8. يعني طبعا متر. هنا مدينا الديامتر بتاع البارتكلز دي 1.9 times 10 باور نيجاتيف 8. بس دي ايه؟ بالمتر. طب تعالوا نحولها كده لنانومتر. نحولها لايه؟ لنانومتر. يبقى من متر لنانومتر هنعمل ايه؟ times 10 باور 9 يبقى 1.9 times 10 باور 8 نيجاتيف 8 times 10 باور 9 دي كلها تطلع كام؟ 1.9 times كام؟ 10 equals 19 نانو
متر. طب افتكر كده معايا، مين البارتكل او مين الميكستشر السايز اوف بارتكلز بتاعته؟ خلاص تبقى 19 نانومتر. 19 نانومتر. السوليوشن من 1 او less than 1. السوليوشن less than 1 نانومتر. والسسبنشن more than 1000 نانومتر. والكولويد between ال1 لل 1000 نانومتر. طب دي 19 يبقى ده على طول ايه؟ كولويد. Number 14 بيقول لنا ايه؟ In the light of the interest of scientists، يعني في ضوء اهتمام العلماء، interest of scientists in reducing the consumption of the aviation fuel، ضوء اهتمام العلماء في تقليل استهلاك وقود الطيران. There are attempts، في محاولات being made to replace the copper conductors with plastic conductors known as polyaniline. يعني عايزين يستبدلوا الموصلات النحاس بموصلات تاني بلاستيك اسمها polyaniline. طيب what is the substance which is added to polyaniline to render it، عشان يعني ايه السبستانس اللي ممكن تضاف للبوليانيلين دي عشان يجعلها better electric conductor than copper؟ هم عايزين يخففوا اوزان الكابلات او الكيبلز الخاصه بتوصيل الكهرباء عشان موضوع الطيران ما يستهلكش وقود اكتر. انتوا عارفين وزن الطياره لما بيزيد بياخد وقود اكتر، فعايزين يشيلوا النحاس. طب ايه اللي ممكن نستبدله بالنحاس ده برضه تبقى جود كوندكتور ووزن اخف شويه؟ طبعا انا سامع الناس بتقول هيبقى ايه؟ كربون نانو تيوب. يبقى نمبر 14 كربون نانو تيوبس. كربون نانو تيوبس دي هي better in electric conductivity، احسن في توصيل الكهرباء، وفي نفس الوقت هي lighter، اخف. طيب نمبر 15 بيقول لنا ايه؟ two solutions of glucose the concentration of the first is 2 molar. الكونسنتريشن الاولاني 2 molar والتاني 1 molar. which of these two solutions has higher boiling point؟ مين هيبقى عنده درجة غليان اعلى؟ طبعا واحد 2 molar تركيزه اعلى من التاني. احنا عارفين ان when the number of moles increases خلاص the boiling point increases، يعني كل ما المولز تزيد اكتر في السوليوشن، المولز اوف solute طبعا، البويلينج بوينت هتزيد. فيبقى السوليوشن اللي هو 2 moles ده because as the number of moles increases the boiling point increase. طيب number 16 بيقول لنا في 16 a chemical compound its empirical formula is CH2O. دي الامبيريكال formula and each 0.0835 mole of it contains 1 gram of hydrogen. Deduce the molecular formula of this A compound. يبقى احنا عشان نجيب الموليكولار فورمولا عايزين نعرف الامبيريكال فورمولا دي هتتكرر كام مرة، يعني عايزين نجيب ايه؟ number of units of empirical formula. تمام. فعشان نجيب النمبر اوف molecules of empirical formula تعالى كده مع بعض نشوف هنعمل ايه. اولا الكومباوند عندنا احنا مش عارفينه لسه هو الموليكولار فورمولا بتاعته ايه، بس احنا عارفين كويس انه هو فيه هيدروجين. فالكومباوند ده contains 0.0835 mole ده containing 1 gram hydrogen. يعني ده شرط ادهوني في البروبلم. ايه الشرط؟ ان كل 0.0835 مول من الكومباوند ده فيه 1 جرام منين؟ من الهيدروجين. طيب يبقى لو عندي الكومباوند ده 1 مول هيديني او هيبقى جواه كام جرام من الهيدروجين؟ كام جرام هيدروجين؟ يبقى هنا mass of hydrogen in 1 mole of the compound. 1 mole of the compound equals
1 divided 0.0835 equals 12 جرام. يبقى هنا الماس اوف هيدروجين اللي هي موجودة في 1 مول كام؟ 12 جرام. يبقى كل 1 مول من الكومباوند ده هيبقى فيه 12 جرام ايه؟ هيدروجين. طيب يبقى number of moles بقى، يبقى number of moles of hydrogen, number of moles of hydrogen equals كام؟ mass over molar mass، يبقى 12 over 1 equals 12 moles. تمام؟ كده جبنا مين؟ number of moles of hydrogen. طيب جميل جدا، ركز بقى معايا كده. احنا كده عندنا الامبيريكال فورمولا والموليكيولار فورمولا لسه هنجيبها. هنا هنكتب الموليكيولار فورمولا، molecular formula، وهنا هنكتب الامبيريكال فورمولا. تمام؟ طيب الموليكيولار فورمولا لسه عارفين حالا ان كل 1 مول منها contains فيها قد ايه هيدروجين؟ 12 مولز هيدروجين. انت لسه جايبها حالا اهي اهي. تمام؟ يعني في الموليكيولار فورمولا ال1 مول فيها قد ايه هيدروجين؟ ها 12 مول هيدروجين. طب الامبيريكال فورمولا اطلع فوق اهي بنظرك بقى. الامبيريكال فورمولا هي CH2O دي. ال1 مول منها، ال1 مول منها containing قد ايه هيدروجين؟ فيها قد ايه هيدروجين؟ قدامك 2 moles of ايه؟ of hydrogen. تمام؟ تمام. يبقى احنا كده بسهولة قوي نعرف نجيب ايه؟ number of units، number of units of empirical formula، number of units of empirical A formula equals 12 divided 2، 12 اهي divided 2 equals كام؟ 6 units، 6 units. يبقى احنا هنكرر الامبيريكال فورمولا دي كام مرة عشان نحصل على الموليكيولار فورمولا؟ يبقى 6. يبقى الموليكيولار فورمولا، molecular formula equals 6 by empirical formula CH2O تبقى كام؟ او هي اللي تطلع في الاخر C6H12O6. فانت هنا دي طريقة مختلفة شوية عشان تعرف تجيب بيها number of units of empirical formula. اضطريت تشوف او تعمل relation بين number of moles of hydrogen، number of moles of hydrogen اللي موجود في الموليكيولار فورمولا، خلاص، والنمبر of moles of hydrogen اللي موجودة فين؟ في الامبيريكال فورمولا. دي ريليشن بين الهيدروجين هنا والهيدروجين هنا، ومن الريليشن دي انت هتعرف الامبيريكال فورمولا دي فيها كام، او نكررها كام مرة، لان نعرف نجيب على طول النمبر اوف يونتس، يعني عدد تكرارها ايه عشان نجيب الموليكيولار ايه؟ موليكيولار فورمولا. Last question بيقول لنا number 17 malonic acid is used in synthesis of vitamins B1 و B2. synthesis معناها synthesis. number 17 بيقول لنا malonic acid is used in synthesis of vitamins B1 و B2. يعني كلمة synthesis معناها تخليق، خلاص. فيتامين B1 و B2. calculate the mass percentage of oxygen in malonic acid. عايزين نحسب الماس percentage اللي موجودة جوه الكومباوند ده. طيب نبدأ مع بعض بالقانون بتاع الماس percentage. هنا mass percentage of oxygen, mass percentage of oxygen equals mass of oxygen in 1 mole of compound. تمام؟ mass of oxygen in 1 mole of compound divided molar mass of the compound times 100%. طيب الماس of oxygen in 1 mole of compound، انت عندك الكومباوند اهو HOOC CH2COOH. عندنا كام اكسجين؟ في كام اكسجينيه قدامك في الكومباوند؟ 1 2 3 4، يبقى 4
تايمز 16. طيب المولر ماس للكومباوند بقى، نحسب الكومباوند كله. عندنا كام هيدروجين؟ ادي واحدة هيدروجين، ادي 2 تبقى كده 3، وادي واحدة يبقى 4، يبقى 4 هيدروجين، 4 باي 1 بلس عندنا كام اكسجين؟ قلنا 4 برضو، 4 تايمز 16 تمام، بلس الكربون. عندنا كام كربون؟ عندنا 1 2 3، يبقى عندنا 3 كربون، 3 تايمز 12. كل الكلام ده باي 100 بالكالكوليتر هيطلع لنا كام؟ 61.54%. دي كده ايه الماس اوف اكسجين. تمام، ده اول طلب. طيب الجزء الثاني من السؤال بيقول لنا ايه؟ mention a similarity and a difference between malonic and citric acid. الاثنين organic acids، الاثنين organic acids. تمام، الاثنين فيهم الكربوكسيل جروب اللي هي COOH. طيب تمام، الديفرنس المالونيك اسيد قدامكم اهو، ده داي بيزك يعني في اتنين ريبليسبل هيدروجين اهو، تمام، فيهم اتنين هيدروجين. انما السيتريك اسيد تراي بيزك، يعني المالونيك داي بيزك اسيد في اتنين هيدروجين قدامكم فوق اهو، انما السيتريك اسيد اعرف انه تراي بيزك. تمام. طيب احنا كده خلصنا حل بوكلت 5، بوكلت نمبر 5 في المعاصر. اتمنى تكون الاسئله كلها واضحه بالنسبه لك. لو في اي استفسار ليك ممكن تكتبه في الكومنتس اللي على الفيديو، وانا ان شاء الله هجاوب على كل استفساراتكم اول باول. شكرا ليكم، كان معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبوت شانل.